بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اعزائي جميع متابعين قناتكم ارانب الخير في كل بيت، احنا معاكم النهارده ان شاء الله في فيديو جديد جميل، تابعوه للنهايه. هنتكلم في الفيديو النهارده عن بعض الاسئله اللي الناس كتير بتبعت في التعليقات وبتسال عليه. هو ايه الذكر المناسب اللي يلقح الام؟ مثلا انا عندي مثلا مطلعه خلفات، طيب والخلفات دي فيهم الاب، فيهم الاخ، فيهم الاخت، ممكن يلقحوا بعض عادي، ماشي، يلقحوا بعض عادي لفتره، لوقت معين، وبعد كده لازم اجيب ذكر جديد يكون كويس. يكون مثلا انا مثلا عندي ذكر وخمس امهات، تعالوا نتكلم من الاول ونبدا من الاول. ذكر وخمس امهات، الذكر ده لقح الخمس امهات فطلع منهم جيل كويس، فاخد ذكر جديد من الدم ده علشان اسيبه في جنب. ممكن الذكر الكبير ده يتعب مني، ممكن يجرى له حاجه، يجي له برد او يجي له جرب او يجي له مرض من الامراض وما ينفعش يلقح معايا، انا استبعده يعني ايه الذكر لما يتعب ما ينفعش هلقح من عمره ما هيلقح لما يكون عنده جرب او عنده التهاب في العرقوب. لازم يكون عندي ذكر تاني. احنا بنرجح ان يبقى فيه اتنين مع الامهات. ليه؟ لان واحد مثلا واحد خصوبته كويسه، واحد بيبقى كويس معاه في التلقيح، واحد مش كويس. دي بتبقى اوقات ظروف، ما بيبقاش كل حاجه زي بعضها، او ما تبقاش الدنيا ماشيه كلها مظبوط. ممكن الذكر يبقى كويس معايا جدا وبيلقح وكويس، جاله عرقوب، جاله جرب، تعب، يبقى في واحد تاني احتياطي، ده الافضل. انما مثلا لو انا امكانياتي ما تسمحش الا بواحد بس، ماشي اجيب واحد دلوقتي وبعد فتره ابقى اجيب واحد تاني. طيب السؤال اللي الناس بتكرره كتير، هل ينفع الاخ يلقح الارانب الاخوات؟ مثلا ينفع، لقح الام ينفع، بس بعد فتره هيبدا يظهر عندي فيه ارانب مش كويسه. ينفع وكل حاجة يلقح، بس هيظهر عندي بعد فترة أمراض وراثية. هيبقى في عندي مثلا أرانب سنانها طويلة، أرانب بودن واحدة، أرانب حاجات كده بتظهر عجيب، تبقى أمراض وراثية بتظهر علشان كلهم دم واحد، كلهم دم واحد. فأنا أغير الدم ده بعد فترة، يعني بعد مثلا انا طلعت انتاج، مثلا بعت شويه لحم وفي حد تاني عندي انا عارفه ان هو بيربي وكويس والارانب عنده كويسه، اجيب منه ده. سهله جدا، دي حاجه بسيطه وسهله اهي. طيب مفيش بلاش اشتري من السوق، زي ما احنا اتعودنا وقلنا لازم نشتري الذكر من مكان يكون كويس، علشان هو ده اللي هيبقى اصل المزرعه عندي، وهاخد منه بعد كده خلفات، هاخد منه ذكورات ومنه نوتي، هاخد منه الانتاج بتاعه هيبقى كويس معايا هاخد منه، مش هيبقى كويس معايا هاخد منه بتاع ايه، مش هينفع اخد منه او اسيب منه ذكر او نوتي. فانا لازم الذكر يبقى اساسي كويس، يبقى كويس معايا، لازم يبقى كويس معايا، ما ينفعش ما يبقاش كويس. برضو احنا نتجنب شوية التلقيح من نفس الخلفات. يعني انا مثلا عندي كم اعرف الذكر ده ابن الام دي وابن الام دي، مثلا القح الذكر من الذكر ده خلفات الام التانية، يعني ما يبقاش اخوات. هو الاب هيبقى واحد بس ممكن اخلي الامهات مختلفه، ده يبقى كويس شويه لحد برضو ما اغير الدم فتره، واغير الدم. لازم الدم يتغير كل فتره علشان ده بيديني قوه في الانتاج، قوه في بنيه الارانب نفسها. يعني الارنب لما يبقى عندي قوي، ام مختلفه واب مختلف، يبقى الارنب قوي عندي، اطلع انتاج حلو، يبقى عندي انتاج كويس. شايفين بسم الله ما شاء الله راس الذكر نفسه، شوفوا بيبقى حاجه كده كبيره، حاجه كده بتبقى محترمه كده. الارنب يطلع يبقى خصوبته، واجربه مره واثنين وثلاثه واشوف خصوبته مع الامهات، وخصوبته مع الام دي كويسه، مع الام الثانيه مش كويسه، يبقى الام هي اللي فيها المشكله. يعني كم ام مثلا الخلفات حلوه وعددها حلو وحجمها حلو، ام واحده مثلا خلفتها مش كويسه وما بترضعش وما بتطلعش الخلفات، يبقى العيب في الام. انما مثلا لو كل الامهات بيطلع عندها الخلفات صغيره، حجمهم صغير، ضعاف، جسمهم قليل، صحتهم مش كويسه، يبقى في مشكله في الذكر. المشكله لما تظهر في الذكر ابدا اغيره، ابيعه لحم وما ادوش سلاله لاي حد عشان ما يبقاش حرام عليا، ابيعه لحم واجيب ذكر تاني.
اجيب ذكر تاني يبقى كده وحش كده كويس عندي، ويبقى حلو وكويس واشوفه في التلقيح كويس معايا، وتجيب خلفات حلوه وحجمها حلو وعددها حلو، يبقى الذكر ده اخد منه، اخد من ولاده، اخد من ولاده. مثلا انا عندي الذكر تعب، لازم اعالجه كويس بسرعه، ما استناش عليه لما التعب يبقى مرة او اتنين وتلاتة الجرب يتحكم فيه او العرقوب يبوظ رجليه الاتنين، يبقى انا كده خسرت الذكر. عنده مثلا تسمع، عنده اي مشكلة لو كبرت الذكر بيتعب معايا جامد وبيزعل على نفسه جامد، لازم اهتم بيه، لازم اخيره كل فترة. كل مثلا انا عندي كل 6 شهور لازم يبقى في عندي ذكورة جديدة، لازم يبقى في ذكورة جديدة. الدم عندي مش مختلف، اغير من حد تاني، اروح اشوف مزرعة كويسة واجيب ذكر بس مفيش اي مشكلة. يبقى انا غيرت الدم عندي وخليت الارانب صحيحة وصحتها حلوة وخصوبتها حلوة وتبقى معايا كويسة والإنتاج عندي كويس. ده كان سؤال بيطرح كتير فترات طويلة، هو الأخ ينفع يلقح الأمهات؟ هو الأخ الأرانب يعني، هو الأب ينفع يلقح؟ ينفع، كل حاجة تنفع، بس لفترة معينة ووقت معين، وبعد كده أغير وأظبط وأطلع من إنتاجي حاجة كويسة، أجيب أم كويسة، أغير الأمهات شوية، أغير الخلفات شوية، أغير الذكر شوية. ده كان الفيديو بتاعنا النهاردة، يا رب اكون دايما عند حسن ظنكم. استنونا في فيديوهات جايه كتير ان شاء الله. طبعا اي حد يحب يبعت اي يحب يحجز سلالات او بطاريات او اعلاف او ادويه على رقم الحجز 010 64619771. في مجموعه الواتس برضو لو عايزين اي اسئله ممكن تبعتوا على الرقم ده برضو، ابعتوا واسالوا على رابط المجموعه بتاعه الواتس، هكون كويسة معاكم. في هناك ناس تتكلموا مع بعض، تتواصلوا مع بعض، تسألوا أي سؤال، وأي سؤال نحب نسأل فيه في تعليقات القناة وفي مجموعة الواتس، الاتنين دول. أي حد بقى يحب يعرف الأسعار والحاجات التانية، محتاج أي حاجة من أرانب الخير على الأسعار، يبعت رسالة على الواتس ويقول أنا عايز الأسعار أو عايز اللوكيشن، إن شاء الله هناك هيرد عليكم الشيخ سامر ان شاء الله برساله طويله فيها كل حاجه اللي انتم محتاجينها وسالتوا عليها. طبعا ارانب الخير في كل بيت. المشاهدات قليله يا جماعه، عايزين مشاهدات كتير شويه، لايكات كتير شويه، ابعتوا هناك اي حاجه في التعليقات محتاجينها. اي حد بيربي، اي ست بتربي على قد حالها، اي حد من الشباب بيربي لسه مبتدئ بيربي على الارض، اي سؤال باذن الله ارد عليكم. وده كان الفيديو بتاعنا النهارده، يا رب يرضاكم، ده اعجابكم، يكون دايما عند حسن ظنكم. استنوني في فيديوهات جايه كتير ان شاء الله على قناتكم ارانب الخير في كل بيت. انا هبقى معاكم ان شاء الله. وفي حازم برضو قناته في تربيه على الارض، ما شاء الله مطلع انتاج حلو، اللي تاني مره بطلع ما شاء الله انتاج جميل، ربنا يبارك فيه ويبارك في ولادكم جميعا يا رب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.